واخيرا عملت ترند كيكه ماتيلدا بطريقتي الصحيه علشان تناسب الدايت ومريض السكر، من 4 مكونات وبس. طعمها خطير وسعراتها الحراريه قليله جدا، يقدر يشترك في اكلها فردين مع بعض، بتدي احساس بالشبع رهيب، بتقفل الشهيه بجد القفله التمام. جربوا واحكموا انتوا بنفسكم، من نص الكيك ده بس هتحسي بالشبع لكام ساعه. وما تنسوش يا حبايبي اللايك والشير والكومنت الحلو والاشتراك في القناه لو لسه مش مشتركين. ويلا بينا على طريقه التحضير على طول. بالنسبه للمقادير اللي انا محتاجاها، طبعا معايا بيضه ومفيش غنى عنها في الوصفه. الدقيق اللي انا هستخدمه هو دقيق الشعير، بستخدم دقيق سنبله الفرات، بجد من احلى انواع دقيق الشعير اللي انا جربتها. طبعا دقيق الشعير ده فيه اقاويل كتيره جدا، في اللي يقول لك الدقيق بيكون فيه قرقشه، في اللي بيقول مر. انا جربت زيكم دقيق الشعير السايب، وجربت بتاع شركات تانية كتير يعني بدون ذكر اسماء. فمن احلى انواع الدقيق اللي انا جربتها هو سنبله الفرات، واللي مجربه عارف فعلا ان هو احلى نوع دقيق. هحتاج منه حوالي 3 معالق كبيره. بدائل لدقيق الشعير هقول لكم على بدائل كتير جدا واحنا بنشتغل مع بعض، اللي عايز يستفيد يكمل معايا الفيديو. معلقه من الكاكاو، سكر دايت للتحليه بديل ليه عادي، ممكن عسل مفيش مشكله، معلقه او 2 كده من العسل، وبيكنج باودر. طبق كده معايا هبدا انزل بالبيضه، هضيف عليها نكهه قرفه تظبط كده مستوى سكر الدم وتعلي الحرق، وفي نفس الوقت بتكنسل ريحه الزفاره. كمان هنزل عليها بالسكر الدايت، والكميه مفتوحه زي ما تحبوا. انا هستخدم سكر ستيفانا ده نوع من انواع ستيفيا ولكن سعودي. زمان كان بيكون متوفر في الصيدليات الكبيره، معرفش حاليا دلوقتي موجود فيها ولا لا، بس الاكيد ان هو موجود اونلاين. تدخلي كده اي موقع اونلاين اكتبي اسمه ستيفانا هيطلع لك بنفس الشكل اللي انت شايفاه ده. ونقلب شويه حلوين البيضه مع السكر مع القرفه زي الفل كده. دقيقة بس قلبت كله في بعضه لغاية لما دخلها شوية هوا بالشكل ده. يلا بينا ننزل عليهم بالمقادير الجافة. أول حاجة هستخدم 3 معالق كبيرة مليانة كده من دقيق الشعير، وأنا بنزل كده بيهم هقول لكم بدائل. طبعا ينفع دقيق شوفان ودقيق قمح كامل، ينفع كمان دقيق الحمص، ينفع دقيق رز، وكمان هضيف معلقة كبيرة من الكاكاو الخام. باللي عايز الوصفة تكون خالية من الجلوتين ينفع تستخدمي فيها دقيق اللوز مفيش مشكله، وينفع مكسرات مطحونه، ينفع كمان دقيق سمسم. ده كده انا قلت لكم بدائل تنفع لكل انواع الدايت ولمرضى السكر، وكل واحد بقى بيختار النوع المناسب ليه. هنزل عليهم بمعلقه صغيره من البيكنج باودر ونبدا نقلب. طبعا هنلاقي دلوقتي قوام العجينه تقيل، هبدا ان انا اخفف بميه او حليب. هنزل بالميه كده، والميه ملهاش معيار معين، انت بتنزلي بيها كده تدريجي معلقه في معلقه لغايه لما توصلي لقوام عجينه زي اي عجينة كيك، لا خفيفة ولا تقيلة، لسه ما زالت تقيلة. ودي مية عادية مش سخنة ولا دافية، عادية جدا من الحنفية. لسه العجينة تقيلة، هفضل وراها كده معلقة في معلقة من المية لغاية لما تظبط بقوام عجينة كيك وسط. طبعا كل نوع دقيق هيختلف في تشربه للميه عن النوع التاني، فانتي بتنزلي زي ما اتفقنا تدريجي كده لغايه لما تظبط معاكي. بس انا كده وصلت القوام اللي انا عايزاه. هوريهولكم بمعلقه افضل اهو، شايفين هو ده القوام، لا خفيف ولا تقيل. ده القالب اللي انا هستخدمه للتسويه، قالب بايركس كده، ده حوالي 10 سنتي تقريبا. هدهنه مسحه زيت حلو جدا، وكمان هحط ورقة زبدة كده دهنتها مسحة بسيطة من الزيت. ونبدأ ننزل بالعجينة بسم الله اهو. ظبطي قوام العجينة، انا مش حاطة فيها مواد دهنية علشان نقلل في السعرات على قد ما نقدر، فعشان كده كمان ظبطي القوام ما يبقاش تقيل وما يبقاش خفيف، في الحالتين والله هتعجن. وهدخلها الفرن على درجة حرارة 180 في الرف الاوسط لغاية لما تستوي. ده كده معايا بيكون شكل الكيك بعد خلاص ما استوى وطلعته من الفرن. قعد معايا في التسويه حوالي 15 دقيقه. طبعا بتختبريه بالخله من النص عشان تتاكدي ان هو استوى. طلعت الخله نظيفه معايا وزي الفل. على فكره هو هش وطري جدا ما شاء الله، هو لسه يعتبر سخن. انا هنزل عليه دلوقتي بالشوكولاته، شوكولاته دارك. طبعا عشان تكون وصفه صحيه اختاري نوع شوكولاته تكون يعني من 70% او اكتر كمان نسبة الكاكاو فيها. والشوكولاتات كتيرة جدا في السوبر ماركت، اختاري بقى اللي انتي بتحبيه انتي وذوقك. انا عن نفسي بحب بتاعت شركة كورونا اللي هي بتحلية استيفيا، في منها بالحليب وفي منها دارك. تمام، انا سيحت كده الشوكولاتة على حمام بخار بالطريقة دي، وهبدأ انزل بيها
ده ممكن يكون احلى شكل في الدنيا كلها، يعني مفيش حد ما بيحبش الشكل ده ومش مغري بالنسبه له. وبعد كده هنزل عليها بشكل عشوائي كده قطع من الشوكولاته الدارك. لا بجد شوفوا معايا المشهد ده خطير، شايفين المنظر؟ نقطع حته كده بسم الله. بالنسبة للسعرات الحرارية في الكيك كله على بعضه، مع طبعا استخدام كمية شوكولاتة معقولة وشوكولاتة تبقى دارك، يعني نسبة الكاكاو فيها عالية علشان تبقى صحية، هتوصل ل 330 سعر حراري. ده كده الكيك كله على بعضه، يعني ينفع يشترك في أكلها فردين مع بعض. طعمها خطير، تاكليها جنب كوباية قرفة أو كوباية قهوة، بجد تجنن. ولو انتي من عشاق الشوكولاتة هتشبع رغبتك جدا في أكل الحاجة اللي انتي بتعشقيها بس بطريقة صحية، وهتحسي كمان معاها بالشبع. جربوها وقولوا لي رأيكم. وخلوني دلوقتي افكركم بمجموعة من الوصفات اللي استخدمت فيها دقيق الشعير، من انجح الوصفات عندي في القناة. اول وصفة معايا وهي خبز الريف المشبع اللي من غير بيض ولا منتجات البان ولا خمائر، بيجهز في دقيقتين بالظبط وطعمه خطير يا جماعة. سعرات الرغيف بتكون نفس سعرات عيش الريف الجاهز. تاني وصفة معايا وهي عيش الشعير بالمية وبس، ولا بيض ولا خمائر ولا منتجات البان ولا حتى فرن. وصفة بتجهز في دقيقتين بالظبط وبيطلع طري وجميل، طعمه خطير بجد وبيشبع قوي قوي وسعراته قليلة. ممكن تاكلي بدل الرغيف برضو 2. الوصفة اللي بعد كده وهي معجنات لعشاق المعجنات الصحية، استخدمت فيها دقيق الشعير وكمية صغيرة من دقيق القمح الكامل علشان بس تطلع المعجنات هشة كده وخفيفة. سعرات القطعة ما كانتش عالية ابدا، ممكن تاكلي بدل القطعة 2 في وجبة فطار في وجبة عشاء كتغيير عن نمط الاكل التقليدي في الدايت، واحشي فيها الحشوة اللي تحبيها. طعمها خطير وبجد الوصفة دي حلوة قوي قوي في رمضان، بتبقى منقذة كده في الوقت اللي بنكون ملين حاسين بزهق من اكل الفول والبيض والجبن. ممكن تعمليها وتعملي منها كمية وتشيليها في الفريزر، تطلعي منها على التدخين والاكل على طول. واخر وصفة معايا وهي بقسماط الشعير اللي من 3 مكونات وبس، من غير تخمير، بعجينة سهلة كده وسريعة ومن غير بيض، بيطلع هش ومقرمش وقطعتين منه شبع رهيب. كل الوصفات دي هسيب لكم اللينك بتاعها تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف يا ريت تقولي لي في التعليقات عايزه انهي وصفه فيهم، وهبعتها لك لغايه عندك في لينك تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد يا احلى متابعين في الدنيا. مع الف سلامه.